هذه القصيدة مهداة إلى روح أمي التي غادرتنا في الفترة الأخيرة. عنوانها: في رثاء أمي. أيتها الأرض، ما لي أراك كئيبة، ما لي أراك كئيبة كوجه الليل حين يتسكع وحيدا في الطرقات الخالية. أيتها الأرض، أيتها الأرض، ما لي أراك صامتة كصخرة صلداء في القلب ثاوية. أيتها السماء، ما بها تلك الزرقة زرقتك، ما بها تلك الزرقة زرقتك، قد غدت كئيبة خرساء تعتصر طيفها حسرة قاسية. أيها القلب قلبي، أيها القلب قلبي، ما لي أراك تنزف في صمت، وكأن الحزن قد حفر فيك ثقوبا ليس لها بلسم أو لمسة شافية. أيتها الأم العظيمة، لماذا كلما أغمضت عيني طوقتني نظرتك الوديعة الحانية، وكأنني حين أفتحها ستشرق في وجهي بسمتك الزاهية. أرتمي في حضنك وكأنك جنة خلدي، وكأنك جنة خلدي وفرحة عمري الباقية. أيتها الأم أمي، سأحتفظ باسمك تميمة تضيء بنورها دواخلي، تحمي هشاشة الكون في قلبي، وتجدد لي ذكرك في كل لحظة وثانية. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تفعلوا الجرس وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.